أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأسعد الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفؤا أحد. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين. اللهم يا لطيف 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 يا لطيف
لطيف يا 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 لطيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة؟ إن الله لطيف خبير. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. الله لطيف بعباده. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. يا لطيف يا لطيف يا لطيف ابتسى الألطف بنا فيما نزل سألناك بالقرآن ومن عليه نزل. صل عليه ربنا إلهنا عز وجل وآله وصحبه ما لاح نجم أو أفل. ارحمنا يا مولانا واطف بنا عن عجل. يا لطيف ابتسى الألطف بنا فيما نزل سألناك بالقرآن ومن عليه نزل. صل عليه ربنا إلهنا عز وجل وآله وصحبه ما لاح نجم أو أفل. ارحمنا يا مولانا واطف بنا عن عجل. يا لطيف ابتسل الطف بنا فيما نزل سألناك بالقرآن ومن عليه نزل. صل عليه ربنا يا منتهى أمالي يا منتهى أمالي وكنز رجائي. يا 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 عمدتي في شدتي ورخائي. لقد وقفت ببابك وقفة سائل فآذن اللهم منك بالعطاء. حشاك يا وأنت خلقتني
وأنت خلقتني ورزقتني ورزقتني في ظلمة الأحشاء. يا لطيف الصنع يا من كلما داهم الأمر جلا ما دام، يا غياث المستغيثين ويا ماضي الحكم إذا ما حكم، فرج الأمر علينا سرعة إنما الأمر علينا عظما، واستجب منا دعانا كرما يا كريم أنت رب الكرم، قد سألنا اللطف منك عجلا يا حليم أنت رب الحلم، واسبل الستر علينا دائما يا رحيم أنت رب الرحم، وعلى المختار مع أصحابه صلوات الله تتلى دائما. يا لطيف الصنع يا من كلما داهم الأمر جلا ما داهم، يا غياث المستغيثين ويا ماضي الحكم إذا ما حكم، فرج الأمر علينا سرعة إنما الأمر علينا عظما، واستجب منا دعانا كرما يا كريم أنت رب الكرم، قد سألنا اللطف منك عجلا يا حليم أنت رب الحلم، واسبل الستر علينا دائما يا رحيم أنت رب الرحم، وعلى المختار مع أصحابه صلوات الله تتلى دائما. يا لطيف الصنع يا من كلما داهم الأمر جلا ما داهم، يا غياث المستغيثين ويا ماضي الحكم إذا ما حكم، فرج الأمر علينا سرعة إنما الأمر علينا عظما، واستجب منا دعانا كرما يا كريم أنت رب الكرما، قد سألنا اللطف منك عجلا يا حليم أنت رب الحلم، واسبل الستر علينا دائما يا رحيم أنت رب الرحم، وعلى المختار مع أصحابه صلوات الله تتلى دائما. ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف، فأنت لطيف وبك يشملنا اللطف، لطيف لطيف إنما متوسيط بلطفك فاصطفنا قد نزل اللطف. فلوله عين اللطف ما نزل اللطف، عليه صلاة الله ما قال صادق، ألا يا حفيظ يا حفيظ لك الحفظ، ويا مؤمن أمنك بأمنك خوفنا، وأمن بلاد المسلمين من الشر. يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله، يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله، يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله، يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله. بذاتك يا ذا العلا والجلال، ومن كحبي بسني الخصال، محمد الهاشمي الذي به لا يخيب لديك سؤال، وآية الشفاء وكتاب الشفاء وما عد فيه له من خصال، تكرم علينا ببرء السقم وليل الذين تجي في المآل، وكن حسنا من جميع الهموم، ويا خير شافع ويا خير واد، وفرج حروبا لقد أثقلت لنا الظهر يا من إليه السؤال، ويا أرحم الراحمين ويا كريما يحب السخاء والنوال، إليك بسطنا أكف الرجاء ورحمك يا أرحم.
أرحم الراحمين فما خضع عبد إليك تجاء وسيلته سيد المرسلين إليك بسطنا أكف الرجاء فرحمك يا أرحم الراحمين فما خضع عبد إليك تجاء وسيلته سيد المرسلين إليك بسطنا أكف الرجاء فرحمك يا أرحم الراحمين فما خضع عبد إليك تجاء وسيلته سيد المرسلين إليك بسطنا كف الرجاء فرحمك يا أرحم الراحمين فما خاب عبد إليك تجاء وسيلته سيد المرسلين ربي أجب دعاء أنا واسمع نداء أنا ولا تخيب رجاء أنا ربي أجب دعاء أنا واسمع نداء أنا ولا تخيب رجاء أنا ربي أجب دعاء أنا واسمع نداء أنا ولا تخيب رجاء أنا وعجل شفاء أنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين وتجاوز عن سيئاتنا إنك أنت السميع العليم آمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته آمين ولا عيبا إلا سترته آمين ولا هما إلا فرجته آمين ولا دينا إلا قضيته آمين ولا مريضا إلا شفيته آمين ولا ميتا إلا رحمته آمين ولا بابا للرزق إلا سكلته آمين ولا بابا للخير إلا فتحته آمين ولا بابا للشر إلا أغلقته آمين اللهم هذه حالنا لا تخفى عليك فعامل نا بالإحسان إذ الفضل منك وإليك اللهم اشف مرضانا آمين وارحم موتانا آمين واجعل الجنة مأواهم ومأوانا آمين يا رب هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد عليك الاتكال وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين آمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وبلغ رسولهم النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك عيشة هنية
وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثق الموازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا. ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل خير عمرنا آخرا وخير عملنا خواتما وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام عليك.
عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا
اللهم يا لطيف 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 يا حفيظ يا مغيث يا الله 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 يا من كلما نودي أجاب يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله يا ومن بجلاله يمشي السحاب يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله ومن رد يوسف بعد بعد يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله يا لطيف يا ومن رد يوسف بعد بعد وكان أبوه ينتحب انتحابا يا حفيظ يا مغيث يا الله يا لطيف يا حفيظ يا مغيث يا الله يا لطيف أحمد واصطفاه يا مغيث يا الله يا لطيف ويا
لطيف يا حفيد يا وأعتق في شفاعتي الرقاب يا حفيد يا مغيث يا الله يا لطيف يا كل ما يتوقع يا حفيد يا مغيث يا الله يا لطيف يا حفيد يا من يرجى للشدائد كلها يا لطيف يا حفيد يا مغيث يا الله يا لطيف يا قلت بنا في القضاء فاقبل التوبة مني يا
في القضاء يا لطيفا في الخفاء كن مجيري يا كن مجيري حين لا ألقى من الناس مجيرا كن مجيري كن مجيري حين لا ألقى حين لا ألقى من الناس مجيرا كن نصيري كن نصيري حين لا ألقى من الناس نصيرا يا قريب العفو يا رب بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر اللهم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. اللهم صل على نبينا.
الرحمة اللهم صل على شفيع الأمة اللهم صل على كشف الغمة اللهم صل على مشفي الظلمة اللهم صل على بول النعمة اللهم صل على مهدي الرحمة اللهم صل على صاحب الحوض المورود اللهم صل على صاحب المقام المحمود اللهم صل على صاحب اللواء المعبود اللهم صل على صاحب المكان المشهود اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود اللهم صل على صاحب الشهادة اللهم صل على نبي الرحمة اللهم صل على شفيع الأمة اللهم صل على كشف الغمة اللهم صل على مشفي الظلمة اللهم صل على بول النعمة اللهم صل على مهدي الرحمة اللهم صل على صاحب الحوض المورود اللهم صل على صاحب المقام المحمود اللهم صل على صاحب اللواء المعبود اللهم صل على صاحب المكان المشهود اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود اللهم صل على صاحب الشهادة اللهم صل على نبي الرحمة اللهم صل على شفيع الأمة اللهم صل على كشف الغمة اللهم صل على مشفي الظلمة اللهم صل على مولي النعمة اللهم صل على مهدي الرحمة اللهم صل على صاحب الحوض المورود اللهم صل على صاحب المقام المحمود اللهم صل على صاحب اللواء اللهم صل على صاحب المكان المشهود اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود اللهم صل على صاحب الشبك اللهم صل على نبي الرحمة اللهم صل على شفيع الأمة اللهم صل على كشف الغمة اللهم صل على مشفي الظلمة اللهم صل على مول النعمة اللهم صل الصلاة والسلام عليك يا سيدي اللهم يا سيدي يا رسول صاحب الشهادة اللهم صل على نبي الرحمة اللهم صل على شفيع الأمة اللهم صل على كشف الغمة ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وعلى الآل والصحابة جمعا تزينت بالنجوم سماء كيف تزينت
بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العليم مستدرا فيض البركة على ما أنا له وأولى وأتني بحمد موارده سائغة المنيع منفطيا من الشكر الجميل مطيا وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولي المنتقل في الغرر الكريمة والجباه وأستمح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطامرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع وموالا وأستجدي هداية لسلوك السبل الوابقة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطا وخطام وأنشر من قصة المولد النبوي الشريف وأنشر من قصة المولد النبوي الشريف برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تتحلى المسامع بحلاه واستعين بحول الله أستعين بحول الله تعالى وقوتي القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. تزينت بالنجوم سماء إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء أنت مصباح كل فضل فما تصبر إلا عن ضوئك الأضواء ككذا العلوم من عالم الغيب ومن هادي آدم وعدلان بلاد
ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى فأعظم به من عقد تألفت كواكب الدرية كيف ناوى السيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى نسب تحسب العنا بحناه قلدته نجومها الجوزاء حبذا فسؤددئ وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء وأكرم به من نسب طهره الله تعالى طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية أورد الزين العراقي وارده فيه مورده الهدي ورواه حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صوما لاسمه تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه صرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية وبدا بدره في جبين جده عبد المطلب وبدا بدره بشرت قومها بك الأنبياء كتبها بك العصور وتسمو بك علياء بعدها علياء وبدا للوجود منك كريم من كريم أبا تحسب العلا بحذاه قلدتها نجومها الجوزاء صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وعلى الآل والصحابة جمعا تزينت بالنجوم سماؤه
والشفاء وعلى الآل والصحابة جمعا فتزينت بالنجوم سماء. صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وعلى الآل والصحابة جمعا ما تزينت بالنجوم سماء. صل يا رب ثم سلم على من هو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء صدق الله العظيم. السماوات والأرض فالق
الحب والنوى، فانق الإصباح، نسألك بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام، أن تكفينا ما أهمنا وما لم نهتم به. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا عليم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا عليم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، وألا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن تصلح لنا شأننا كله، ونسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، وألف بين قلوبنا، وألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا شاكرا، وعملا صالحا صالحا متقبلا، ويقينا صادقا. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وقربته، والقبر وغمته، والصراط وزلته، ويوم القيامة وروعته. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك، وأسعدنا بتقواك، ومتعنا برؤياك، واجعلنا مع نبيك ومصطفاك. اللهم استجب دعاءنا، واقبل نداءنا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، ولا تخيب فيك رجاءنا، ولا تخيب فيك رجاءنا، ولا تخيب فيك رجاءنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، وبلغنا مما يرضيك آمالنا، وارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، واكشف كروبنا، وتولنا بالحسنى. اللهم
وألف بين قلوبنا. اللهم اجعل القرآن الكريم في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وعلى الصراط نورا وفي القيامة شفيعا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وتقبل منا وسامحنا بفضلك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم وجعلنا مع الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت به أعلم منا. اللهم ارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اشفنا من كل داء واحفظنا من كل سوء. اللهم باعد بيننا وبين الحرام. اللهم باعد بيننا وبين الحرام. اللهم باعد بيننا وبين الحرام وقرب بيننا وبين الحلال وقرب بيننا وبين الحلال وقرب بيننا وبين الحلال يا كريم يا منان يا حليم يا سلطان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم يا من لا تأخذه سنة ولا نوم نسألك أن تزيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا حي يا قيوم يا لطيف يا غفار نسألك أن تغفر لنا ولوالدينا وأقاربنا وأحبابنا ومعلمينا ومن له حق علينا وجميع المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلاة كاملة وسلم سلاما تاما
من على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم أصلح قلوبنا وأزل عيوبنا وزينا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى ويسرنا لليسرى وجنبنا العسرى وأعذنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وأعذنا من عذاب النار وعذاب القبر وفتنة المحيا والممات. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة واجعلنا ممن كتبت لهم الحسنى وزيادة. اللهم اجعل ختمتنا مباركة على من قرأها وحضرها وجمعها وأمن على دعائها وأنزل اللهم من بركاتنا علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت إنك تقضي ولا يقضى عليك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد أن تطهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين
وألحقنا بالصالحين، توفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، توفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على النبي محمد وآل محمد سيد الرجال المفضل يا بحر الكمال والجمال يا محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد وآل محمد سيد الرجال المفضل يا بحر الكمال والجمال يا محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد وآل محمد سيد الرجال المفضل يا بحر الكمال والجمال يا محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد وآل محمد سيد الرجال المفضل يا بحر الكمال والجمال يا محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد وآل محمد سيد الرجال المفضل يا بحر الكمال والجمال يا محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد وآل محمد سيد الرجال المفضل يا بحر الكمال والجمال يا محمد. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على بدر التمام. اللهم صل على نور الظلام. اللهم صل على مفتاح دار السلام. اللهم صل على الشفيع في جميع الألام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ما اتصلت العيون بالنظر وتزخرفت الأرض بالمطر وحشق الجن وتمر ولما وحلق ونحر وطاف بالبيت العتيق وقف الحجر. مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. خير الفريقين من عرب ومن عجب. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. فاق النبيين في خلق وفي خلق
ولم يدادوه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. منزه عن شريك في محاسنه، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبان مولده عن طيب عنصره، أبان مولده عن طيب عنصره، يطيب مبتدأ منه ومختتم. أبان مولده عن طيب عنصره، يطيب مبتدأ منه ومختتم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا خير من يمم العفون ساحته، يا خير من يمم العفون ساحته سعيا وفوق متون الأن يقر رسومي. ومن هو الآية الكبرى لمعتبر، ومن هو النعمة العظمى لمغتنم. سريت من حرم ليلا إلى حرمي، سريت من حرم ليلا إلى حرمي، كما سرى البدر في داج من الظلام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق من لمن أعوذ به، يا أكرم الخلق من لمن ألوذ به، سواك عند حلول الحادث العميم. ولن يضيق رسول الله جاهك بي، ولن يضيق رسول الله جاهك بي، إذا الكريم تحلى باسم منتقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن من جودك الدنيا وغرتها ومن علومك علم اللوح والقلم فإن من جودك الدنيا وغرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللباب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.